الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، قبل أن أبدأ خطبتي والله جل وعلا أسأل وأقول: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. عباد الله، عنوان خطبة اليوم إن شاء الله عن فضل الحج وما لنا فيه من الأجر إن شاء الله تبارك وتعالى. عباد الله، الحج إلى بيت الله الحرام أحد أركان الإسلام لمن استطاع إليه سبيلا، فهو من أشرف العبادات التي يتقرب بها العباد إلى الله عز وجل، كما قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. والله جل وعلا يقول في محكم كتابه: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وفي الحديث الذي أخرجه الطبراني وابن حبان والبيهقي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأرضى، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول: إن عبدا إذا أصحت له في جسمه ووسعت عليه في معيشته تمضي عليه 5 أعوام لم يفد إلي لمحروم. عباد الله، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد أيها المسلمون اتقوا ربكم كما أمركم في كتابه بعد تقوى الله أيها المسلمون عنوان خطبتي عن فضل الحج وما لنا فيه من الأجور إن شاء الله خطبان كي نقويا هرّا وهي فضل حجيتي في حجي كان كيسا مالك أرغنو نوهي ما يجتشود إن شاء الله ربي ورهجو ربي نوها قدو yeroo hunda kan namaa himoo osoo hin tahin warra ofii keenyaallee hajja'ee ajrii khutbaa kana keessattan isinii deemu kana argatu rabbi nu haa taasisu. Fadlul hajj hajjiin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa ka'abaa kana uumu akka inni ijaaramu gaafa godhu akka nuti badii keenya ofirraa miiccinuuf sababa kana rabbi nuu kenne jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Hajjiin ammas أحد أركان الإسلام أركان الإسلام وان إسلامنا الرتجارة تكيسا ستوكو جتشو نمدن دئف وقا كيسا تيروتوك أكني كعبا كان هجعون فضيلا قدا قبا جتشو ربي وردك ربي نواتايسو أمس فهو من أشرف العبادات التي يتقرب بها العباد إلى الله عز وجل الرجال الركب جمع عبادة irra jamaa waan itti rabbi ofii gabbaraniiti jechuudha. Irra jamaa irra caalaa waan garbichitti rabbi isaatti dhiyaatudha jechuudha. Rabbi waa waffaku. Hadiisa keessatti rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafan garbicha kiyya inna abdan hadiisa alqudusiyyi dhabar gaafan garbicha kiyya qaama isaa keessatti nagaasaa godh gaafan aafiyaa guutuu kenneef قاف النعماء في أكوتي سترتوله ووسعت عليه في معيشته جروسا كيست اللي سابلسه تمضي عليه 5 أعوام وقانشن أتون نجئي وسر دبرت لمحروم خيري حجينكم قبد الراس ما تفرق أرقمات جد الرسول عليه الصلاة والسلام نمني ربين قبين يستكن نمني ربين عافياسي كن نجرو كيس تبلس حجين عجريسا فضيلا ساسي موف كوكنا كيست أباج الراته هنغي كيتي جتشو من حج فلم يرفس ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه رسول الله عليه الصلاة والسلام نمني حجي كان قده أوتوات كيست وان زنات تسجيسو زنان قدين جماعين قدين زنا وان جماعي وتون قدين حجي كان جيجيس سرنا جيجته ولم يفسق بديل ليوتون وجتين سرنا جي كانت أمرت رجع كيوم ولدته أمه أكا قياها تساسة ديسيت ديبتي الرسول الله عليه الصلاة والسلام الله أكبر قياها تساسة ديسيت ديبتي كناف ربي سبحانه وتعالى ولله على الناس ربي فجر إلمان نمارت هج البيت من ربي كان ركني لالون لمن استطاع إليه سبيلا نما كراديمو في سنكيف غلاقوت بيفتشو دنده الرد المناماتيف دركما تجرى حجي كان ركاني حجاوني جد ربين أمس نبي إبراهيمين وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق أمتك يستنا بيسس واي حجي كان للب حجي كان مو ميلانيس لفديمانيس يابي يابتنيس التلفو وعلى كل ضامر قال فردت يوقفمت يابتنيت هم فقورا كرا فقورا من كل فج عميق كرا فقورا ديماني دفو بيسي سيجد نبي إبراهيم قافسنا كوري تفسير قرآن من جدنيتي غارو الباني غرر كيسا كيتني كعبا كبت بالتتنا ناني إيا نجود نبي إبراهيم عليه السلام إرقا كان نما قافسنا ربين حجي سوفقتو ضد آدميف قدمي ساوا كيسة أجايتو إرقا كان جيس ساجد أنو لمان إسلاما كان هاف حجين فديلا قدا كبيتو درجة قدا كبيتو ربنا ووفق إن شاء الله حديثا نسني ديمو كانت أجيفتا والله حجين نيما درجة قدا
ربي سبحانه وتعالى كرات بديكينيا وفي الراد إنه نوكا يجتشود الحمد لله رب العالمين. وفي الحديث الذي أخرجه الطبراني إمام الطبراني كنمني إمام البزار سمني ابن حبان من كيست عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضى قال كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسجد منى رسول ربي توجن جد عبد الله بن عمر وتور رسول ربي توجن مسجد منى كيست ينيو فاتاه رجلان قربان لما رسول ربي بردفني فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي تين سلامتا جدني رسول سلامتا دي بسني فقالوا يا رسول الله يا إرقما ربي جدنين جئنا نسألك يا إرقما ربي سنقافة شودفني يا إرقما ربي جنان رسول الله عليه الصلاة والسلام وإن شئتما أخبرتكما بما تسألاني عنه فعلت يو بربادن قافي سنفرتني دفتن كنا وتوسن ننقافتني نسني دي بسيد الرسول الله عليه الصلاة والسلام وإن شئتما أن أمسك يو بربادن مواني سنقافت شو ديمتن كان الرأوف قبيت قافي كنا إرقيس النقافتني دي بيسني كنا جد الرسول الله عليه الصلاة والسلام فقال أخبرنا يا رسول الله أخبرنا يا رسول الله يا إرقما ربي نتميت أنين ساقيفي فانساري الرأومتي رفن كن رسول ربي برتانيت مي معجزة رسول ربي كان لال غافي سن غافتشو ديمتن كان وتو سن غافتن اسني في معنى اجيفت ايو فيتن دنين يوكين مو ارغي سن غافتني غافي كيسن ديبي سني غدا ندغيفت اينان اخبرنا يا رسول الله ناهم نوهما يا ارغما ربي جنان رسول الله عليه الصلاه والسلام جئتني تسالني عن مخرجك من بيتك تؤم المسجد الحرام وما لك فيه وعن ركعتيك بعد الطواف وما لك فيهما وعن طوافك بين الصفا والمروة وما لك فيه وعن ووقوفك عشية عرفة وما لك فيه وعن نحرك وما لك فيه لقيفت دين رسول الله عليه الصلاة والسلام كان سنقافت شو دفتن يرو حجي كان هرمت من أبات أجري أرقدت نقافت شو دفتي دين رسول الله عليه الصلاة والسلام أما سمو إرقي طواف قوتي ركعة لما كان صلاة سنة أجري نقابو نقافت شو دفتي جدانين أمس أقادر بچو نجري نقابو نقافت شو دفتي جدانين أمس طوافي عرفان رد أبچو الكان رفاسنا چد أبچون مين دان نقابو ربين برا فضلين نقابو نقافت شو دفتي بيكي جدانين متا عدچون كنكي أقادر بچون كنكي مين دان نقابو نقافت شو دفتي جنان فقالوا والله والذي بعثك بالحق إسد أغان سير جنو تاتوتي جئنا سقافت شودم يا رسول الله عن هذا اتسن دبل الراس نرسن كانوا من راس قافت شودم يا رسول الله جدني صلى الله عليه وسلم رسولك سيتي صلى الله عليه وسلم كانوا ما سنقافت شودم يا رسول الله عليه الصلاة والسلام أتجدنين أمانت إذا خرجت من بيتك تؤم البيت الحرام قاف منكيتي قريبات جيجبت التين حجي قدوف ديم تكون لا تضع ميلا سيلا فانكس ولا ترفعه ميلا سيكنا بكاس انكست إلا كتب الله لك بها حسنة ترى جيجبت التين ديم تكون ميلا قد كيسي والفوتون ربي برد درجان كي حسنان سيك أبا ما ديم ومحا عنك بها خطيئة كانان اللي ربي سبحانه وتعالى بديكا كيتين سرات أرقيدانين كانان اللي ربي درجاك والسرافودا والسيفودا داني الرسول الله عليه الصلاة والسلام أمس ركعاتي طوافي بود صلاة تكون ركعاتي طوافي قوت تكون كعتق رقبة من ذرية إسماعيل أكنما إلمان إسماعيل بلي سباسيتي داني الرسول الله عليه الصلاة والسلام أما طوافك بين الصفا والمروة طوافي تجدو صفا في مروة يروتك في الدكون كعتق 70 ركبة من ذرية إسماعيل أكنما إلمان إسماعيل ترباتما بليس باسي تدني رسول الله عليه الصلاة والسلام أجري كان دقي فدا سبحان الله وأما وقوفك عشية عرفة دتش عرفة سنة هل كان رفاير وتشابت ثم
فإن الله تبارك وتعالى يهبط إلى سماء الدنيا فيباهي بكم الملائكة فيقول الله عز وجل عبادي جاءوني شعثا غربا من كل فج عميق يرجون رحمتي قافة ماشي يا رفاسنا الأبد ربي سبحانه وتعالى قد بوين ساملو قد بوهيت قرى سمايا الدنيا قد بوئي ملائكات سنين عدت الرسول الله عليه الصلاة والسلام قربوان كي يندفن شعثا متاساني وتنفلت متاساني فرج قدانيت اسنت دفن ميلا ساني أوارا قداني دفن نت دفني هم نفقوا مسافر ما كرات إرادة مني تجريكي يبربادو دفني رحمتك يبربادو دفني أني سنقود رقا قدد لو كانت ذنوبكم كعدد الرمل أو كزبد البحر أو كقطر المطر لغفرتها سبحان الله وتوبا دين كان كيسنك بائنة الرجاته وتوبا دين كان كيسنك بأومة شباريته وتوبا دين كيسنك بوكا سمي قدروب لكوف ساربين ملينا من بيكو بدين كيسنك نبايته ملايكا رقا قدد سر رقا قدد لغفرتها لكم إسنيد إيسين جرا الله أكبر بدي كيسن إسنيد إيسين جرا كان قفمتي أفيضوا عبادي مغفورا لكم ولمن شفعتم له قربوان كي يديما أنقلها بدي كيسن انداو سنيد إيسين جراتي إسن قفمتي نما سندتش عرفات آبتني دعاي قد أزيب إيسين جرا مي أجري هكا كان قو قبين يقباته عافية ربي سيكنه ربي ستبال لسي أجري أكسي وروف نفسيستو يا الله ربي نوفق يا رب نوفق وأما رميك بالجمار يروتي أغا دربت عددتي أغا تكون دربتون ربي بديك سرات إكت غاريسي قلميسا وأما نحرك فمدخور لك عند ربك يروتي كلمة قلتمو قلمسون أجرين إسا ربين برتول سيكاما دين الرسول الله عليه الصلاة والسلام وانت ربين برول كامي درجة ميك أكتين مبيا كنجرو ملايكان مبيك يروتي كلمة سنة تتكالت أجرين إسا ربين برسيكا يميجر دين رسول الله عليه الصلاة والسلام الله أكبر وأما يروتي متاكي عدتمو متاكي عددتي عدتون رفينسة تكوتين ربين بدي كيس الرادك رفينسة تكون أجرين سي قلمة رفينسي متاكي تيميك أكتين بيت عدد سنان ربين بدي كيس إيدي سيداني الرسول الله عليه الصلاة والسلام وأما طوافك بعد ذلك مع الإفاضة طوافي تيجيت أمرتي قوتو كنمو يروي طوافي كنقوت ولا ذنب لك بدين هندي سرادك أمي ملايكان ستدو فيه حتى يضع يده في بين كتفيك ملايكان في هنغار كسا سقوكي كان الرقدي كاي اعمل فيما تستقبل قد غفر لك ما مضى بدينة قوت سيدي فميجراتي بوباي وجي خيري رتي بوباي كان بودا مسين جدا متجود سبحان الله ربي أجري كسي ربي نهارغتشيس إيقا يا بولي ونسلاما يا أيها المسلمون حجين كن أولاغا قبا أولاغات تنجرين كن أرقمو تجرى علمنا مهرّا حجي قدو فارا في النب علمنا ما وفقرسيسو فجي دقا جرى علمنا ما فوتو كودا فجي دقا جرى عالمنا كچت ساگرتو فجي دقا جرى الدنيا أچقارتي كابا جل آبتي دنيا فاكدتو تجرى علمنا ما أچ دقيفا مالياني براكيس سينا جرى يچو كناف علماء إسلاما حجي كان نمني قدشو بربادي كيساو حافظ بن رجب رحمه الله قال مما يجب اجتنابه على الهاج وبه يتم الحج وان نمني حجي قدو قوتتو قبر راجد بريس يجو وان نمني حجي قدو إرائي قطون دير كما ستتو حجيني مويسا ملين قون وانا نمودي مكاننا لقيفت راجد
ألا يقصد بحجه رياء ولا سمعة ولا مباهاة ولا فخرا ولا خيلاء نمنا حجي قدو دقو تق نارقاف ندقار رافقاتو قباجد يوري آيد آفوتو كوكو فرق الدنيا نكسبيتو فجتا كسغرتو في حجي دق حجي إنسان جرو جتو الأجري أما يمني كان نرقاتو كان نمني حجي قد نارقار رافقاتو قب نيلالا رافقاتو قب ولا مباهة آدنا رافقاتو قب of kooruu of ilaalchisuu of tuuluu irraa fagaachuu qaba ajji isaa kun وعليه isarra jiraataa jedha ibnu rajab rahimahullah hajjii kana yeroo godhu tawaadu'aan of gadi qabuudhaan sodaa rabbiitiin fuula rabbii barbaaduudhaan hajjii kana godhuu qabaa jedhe ajrii amma himame argattuuf kanaaf rasuulullah alayhi salaatu wassalaam hajjii kana namni yeroo godhu yoo achi keessa ijmaa'iin godhin yoo walquunnamtii saalaan godhin yoo achitti ammas waan gamaa haquun namti saalaa kanatti isa geessu yoon godhin yoo ammas waan gara badiitti isa geessurraa yoon godhin hajjii kana sirnaan akka rasuulullah alayhi salaatu wassalaam nu barsiisanitti hajjii kana godhatee gale raja'a ka yawmin waladatuhu ummuhu akka guyyaa haati isaa sadeesseetti deebi'a jedha rasuulullah alayhi salaatu wassalaam namni hajjii kana godhu ammas keessummaa rabbiiti jedha rasuulullah alayhi salaatu wassalaam wafdullahi salaasa keessummaa rabbii yookiin kabajaaf namni gara rabbii deeme nama sadii jedha rasuulullah alayhi salaatu wassalaam hajjiidhaafi nama hajjii deemuu fi ulaagaa isaa guuttate nama jihaadii deemuu ulaagaa isaa guuttate nama immoo umraa deemuudhaa jedha rasuulullah alayhi salaatu wassalaam kanaaf hajji hagoonu akkasitti eegganni ajrii kana argachuuf ayyuhal muslimuun cibaadallah صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه حيث قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم يا ربنا عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة واجعلنا معهم برحمتك وجودك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأغلب إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أقم الصلاة